عودة نحن وياكم مشاهدين لاحلى جلسه. لو تشوفوا على ال break إيه شو عم نعيش اجواء حلوة على ال break، شو عم ننبسط على ال break، شوفوا التقليد على ال break. محمد بده يقلد لنا هلا لانه مش ممكن انه انتم على الهوا المشاهدين ما تعرفوا وتشوفوا التقليد اللي عم بيكون في عده انواع تقليد مقسمينه نحن. اول تقليد رح نشوفه مع محمد، نرجع عند جيسي التقليد الاخطر. محمد انت مين بتقلد من الفنانين؟ والله يعني هواية هي تقريبا كلهم، يعني كل واحد له style معين خاص مثلا فيه. مثلا قبل شوي شو كنت عم بقول انا؟ سلامي. سلامي. هلا جورج كيف يقولها؟ سلامي على اللي حاضر معانا يا حبيبي، سلامي على اللي خالي مكانه، سلامي ان شاء الله يوصل يا حبيبي، سلامي سلامي ان شاء الله يوصل سلامي اسامي يا حبيبي يا حبيبي. مثلا فضل الشاكر، سلامي على اللي حاضر معانا، سلامي على اللي خالي مكانا. وديع، سلامي سلامي على اللي حاضر معانا، لك سلامي سلامي على اللي خالي مكانا، سلامي سلامي. ما في زقفة هلا بكون زقفة. بالبداية السلام اللي عم تقوله السلام منا كلنا لسلطان طرب جورج وسوف، والشفاء على طول، لانك انت شفيت قلوب كثير بصوتك وباغانيك وبحضورك. تجسي بتقلد كمان، بس شو؟ امضوات. قد ايه كنت تاخدي على الامضة اللي تقلدي فيه بالمدرسة؟ الهين ألف. الهين ألف؟ شو اسم البي؟ ايه؟ صعب 2000. وطلب منك حدا هلا هلا انه يكون مدير اعمالك مين؟ معالي معالي الوزير. بس هلا غلينا السعر. بدنا نغلي السعر بس تاني. لا مش مثلنا. نحن يعني 1000 و2000 ليرة بيمشي الحال. هلا عم اتفق انا وجيسي ونغلي السعر، وخدماتنا معروضة لكم هون بالمسلسل قبل ما تفلوا بالبرنامج. مين بده؟ بس حسب عشو. شيكات مستعدة تعمل. مش مشكلة شيكات. وكل شيء. شي مليون دولار. تزوير كامل. ملفات معالي الوزير، تقليد ملفات. كمان حاضرة تعمل بدكم اياه. هلا بدك شو اذا انت حاضر على تقليد الملفات؟ لا هيك لا لا خلص ما عاد بده هلا. عم بتخيل تستلم وزارة المالية. ما تنسينا. لا انا بقترح تستلم دفتر شيكات LBC هلا. قبل ما نفل. مشاهدين، نحن قبل ما نتابع جلستنا بنفكر على طول هيك نسال الناس شيء موضوع معين يبقوا يحكوا عنه ويعبروا عن رايهم فيه. فكرنا انه اذا واحد شو بيصير لما واحد يطبش باب البيت وينسى المفتاح جوا، او ينسى المفتاح ما يقدر يكون معه مفتاح، كيف بيرجع بيفوت على البيت؟ شو الطرق واي اي وسيلة بيستعملها يرجع يفوت على البيت؟ رح نشوف سوا شو جاوبوا الناس اذا نسيوا مفتاح البيت جوات البيت. طبشت الباب ضليتني برا، لا دايما مفتاح بجيبتي. عيطت لجارنا، كان قبضاي، طلع عربش على الحيط وجاب لي المفتاح من البلكون. جيب لي credit card وافتحه من برا. ايه صايرة معي، بس حظي طيب اول طابق انا طلعت دغري. جبت سلم عند الناطور وطلع. معربشت من عند الجيران على البلكون. انا قد ما بضيع مفاتيح حاطط بكل مطرح spare، يعني انه بروح بجيبه عند امي، عند اختي، عند كذا. يا بطلع من الشباك من البلكون، يا بخلع الباب. عربشت عن البلكون عند الجيران. ايه بعيط لمرتي لانه مرتي سكرت علي. شفنا الناس شو جاوبوا، كل واحد كيف كان اذا طبش الباب شو بيعمل حتى يرجع يفوت على البيت، باي طريقه، باي طريقه فتي. كان عمرك 7 سنين جيسي، شو الطريقة لما ما كان معكم مفتاح البيت كيف رجعتي فتي؟ على الحبل. شو عمل البابا؟ البابا الحنون، بابا الحنون. ايه مش بس تبع السمسميه، امي نسيت المفتاح من جوا وطبشنا الباب وفلينا. رجعنا جينا كانت شي 12 وحده بالليل، فما بده يخلع على الباب انه يفوت، لا بده يفوت وينام. فقال لي جيسي، وكان الجيران وكلهم، فقال لي نطلع على السطح بنشوف حل. طلعت على السطح، بيبعت جارنا يجيب اللي بيقطروا فيها السيارة، الحبلة، حبلة. وبيبعت مرته تجيب حبلة الغسيل، فبيربطني بحبلتين. اذا فكت مرته حبل الغسيل ومرته بيقطر السيارة حسب الاختصاص. ايه انت الضحية على طول. لا مش معقول. ايه ايه عندي خي بس اصغر مني ب5 سنين. اخف. شاطر هاتي بالمدرسة، كان شاطر هي لا. صح كثير شاطر، اشطر مني. مشان هيك بي بقى اخذك بيك البابا على السطح. لا لا، ربطني بحبلتين. حبلتين، حبل تبع فكت تبع القطاره ما راح تفك تبع الغسيل. بس انتم باي طابق؟ الخامس. كله كمان الخامس. ايه كلكم قاعدين بالخامس. كمان سيادة الوزير كمان على الخامس، ما هي؟ صحيح على السطح. sorry ذات البناية ولا؟ طلعني على السطح وقعدني على الحفه، صاروا كل الجيران تصرخ، وعلى الصريخ وعي الحي والوجه انه مجنون شو عم تعمل، انه شو عمل شو عمل بابا؟ انه لانه البناية هيك. ايه؟ فاذا وقعت انا بوقع بموت، يعني بوقع خلص. بناية هيك؟ إيه؟ ليش في بناية هيك؟ توني اول مرة في بناية بتكون انه فيك تنط مثلا من الحفه. okay لا هي هيك. okay بيك نزلك من فوق، ربطني وقال لي ليكي جيسي ما بتسمعي حدا شو بيقول. حلو. هول كلهم عم بخوفوكي، انت هلا بدهم يقولوا عنك بطلة، بدهم يقولوا عنك شو قوية، بدي فوتي إيه؟ please كملي صرت. فربطني بالحبله، نزلني شوي شوي على الخامس. ربطك باجريكي يعني؟ لا لا بخصري ربطني. كان قصده يشنك يعني. ونزلني شوي شوي. okay حطي اجريكي مزبوط، انزلي يلا افتحي. فتحت الباب البلكون، فتحت له الباب فاتني. جيسي الحمد لله على السلامة. عن جد الحمد لله على السلامة. بدنا نعمل لك زيارة. شو اسمه بيك؟ جورج. جورج جورج عبده. اعمل لك زيارة مع معالي الوزير، نهنيك على الافكار الحلوة، وهيك نربي اولادنا بهالطريقة. نبيع بنتنا 500 وندندلها من السطح. لا بس بهول الاشياء اللي كان يعملون انا، لانه انا صغيرة كنت كثير ورشه، يعني كنت كاني صبي، وكيف كنت عم بتقول هيك كنت صغير وضعيف، انا نفس الشيء كنت. معالي الوزير، قصة إذا عم نحكي عن البنايات من فوق، كان ذكرك بشيء قصة الحبلة والشباك؟ نحن بنيتنا هيك كمان كانت. بناية هيك خوف. بقى مع أولاد الحي عم نلعب وكذا، وعلى طول بدك تتفنن بالألعاب. بقى ربطت الحبلة، كان على أيامنا في شيبس بلانترز هيك بيجي بعلبة كرتون، قدحت لها كعبه لتصير مقدوحه من الميلتين، وربطت الحبلة من شباكي بالاوضه اللي هو عالي لشباك بيت الجيران، صارت نازله الحبلة وشديت وحطيت علبة ال Planters بالنص، صرنا نتلقط فيها وننزل من شباكنا لشباك بيت الجيران. wow. لحتى اكتشفوا اهلي واكلنا قتله يعني، بس انه مرقت. كمان خمسة؟ لا لا طبعا هيدي خفيفة، منا محمد، بستار اكاديمي كان ممنوع التدخين، انت كسرت هالقانون بالاكاديميه، كسرت قانون الاكاديمية، شو عم طلع بوديع دغري؟ والله كسرته. فينا خبر شو وديع عم يطلع فيك؟ عرفت فيك رولا ساعة؟ لا ما عرفت؟ هلا عرفت، جاي عليك بالليل. لا صارت هلا بستار اكاديمي ممنوع التدخين طبعا، فبتعرف في ضغوطات كثير نفسية بالستار اكاديمي، فرح يطق قلبي بدي سيجارة، انا لو مضغوط كثير نفسيا بس بدي سيجارة يعني، والله بدفع حقها مليون دولار بس بدي دخن سيجارة. الضغوط النفسية يعني؟ ضغوط يعني ضغوط نفسية، كاميرات عم تصورك دائما وكذا، فنحن واساتذه دائما دائما يفوت عندنا الاساتذة وعاملين هيك شباب عندكم اليوم هيك وهيك وهيك، وضغوط يعني من كل النواحي، مو بس الاساتذة. فبدي دخن خلاص ومعي قداحه انا. فنحن كل نهار خميس بنروح ال backstage بندرب مع المطرب مع الفنان، فلقيت واحد security ضخم كثير هيك وعضلات وعم يدخن سيجارة، جيت قلت له مرحبا حبيب، قال لي هلا حبيبي، قلت له الله يحمي لك العضلات عن جد والله العظيم يعني انا حلمي يكون مثلك، قلت له عم بلعب يا زلمة عم باخذ بروتينات بس ما عم يصير جسمي لجسمك، قال لي يا خيي بتعرف انت هيدي بدها بروتينات وبدها بدها قصص وحكاية، فقلت له يعني ما شاء الله عن جد عن جد عن جد الله يحميك، عن جد من كل قلبي الله يحميك، قال لي ميرسي حبيبي. اعطيني ماشي. قلت له الك ولا للديب؟ قال لي خسر الديب يا خيي، قال لي قلت له سيجارة بحياة اختك، قال لي شو سيجارة يا خيي لما تعطيك سيجارة انت بتروحنا، قلت له الله يوفقك سيجارة، والله ما بقول لحد، قال لي يا خيي مو قصة هيك جوا بيلقطوك، اذا لقطوك بيقول مين اخذت السيجارة مني يعني بتروحني من الشغل، ما اعطاني السيجارة. خلصت، ما كان معي، بدي مع مين كنت، مع رامي، يمكن مع رامي عياش. فخلصت لقيت سيجارة بالارض مسحوب منها 3 سحبات. ما بقى فيني بدي اخذها، اخذتها حطيتها بجيبتي وفت على الاكاديمية جوا. يعني تقريبا هيك، يعني هي او بالاكاديمي جوا. بالاكاديمي جوا، اخذتها على الاكاديمي على التواليت بقى مشان ما التقيت لحالي، انا بدي حدا يلتقط معي، يعني انه عبد السلام كان معي، عبد السلام يدخن كمان، فعيطت لعبد السلام، قلت له عبد السلام بقى في مايكات اي كلمة بتنقال يعني بتنسمع. فقال لي ها محمد شو؟ قلت له تعال لك شوي تعال. قال لي ايش فيك؟ قلت له تعال خلص تعال، قلت لك شوي تعال. قال لي محمد ايش فيك؟ قلت له خلص ماشي، قلت لحالي خلص حدخلها لحالي، غمسته هيك انه تلحقني بقى. هون فتنا على الحمام، بس فوت على الحمام بنشيل المايك، فتنا لجوا. فقال لي ايش يا محمد مالك؟ قل لي شو بيك يا محمد؟ قلت له خلص فوت فوت على الحمام. قال لي ما بي فوت الحمام، ايش فيك يا زلمة؟ ما بي فوت الحمام. المهم قلت له لك فوت بقى. المهم فتنا على البيديه بقى، انا معي القداحه بس تعمل صوت التشك، ففي مايكات بنسمع صوت التشك يعني صوت القداحه، فعملت هيك انا يا ليلي يا ليلي يا ليل، مش الحال هلا. المهم دخلت اول سحبه، ثاني سحبه برقت لمين؟ عبد السلام، منو عرفان انه في سيجارة، يعني منو عرفان ليش فات على التواليت، قاعد الزلمة بس ما بعرف شو. مرقت له السيجارة، ايدي انشفطت كلها، عملت هيك ايدي. دخن رح يخلص سيجارة، دق يا عبد السلام، يلا يلا دقيقة يا عبد السلام، يلا يا عبد السلام يلا يلا محمد يلا دقيقة دقيقة. المهم لاخر شحطتين ثلاثة اعطاني اياهم ودخنتها. فهي قصة السيجارة اللي كانت معي، بس فعلا فعلا سيجارة طيبة فعلا. ايدي كانت طيبة. شو شهر ونص بدي جوانا على سيره. انا هلا ما بعرف اذا فيها شيء، بجوز يكون فيها شيء، ما بعرف. ممنوع، ما زالك هيك nominee هالجمعه هلا. والله هيك قايل لحالي. كيفك بال Spanish انت بالاسباني بتغني شيء ولا؟ والله لا يعني، بس بعرف انغام يعني. ايه ايه كيف مثلا بترندح؟ مثلا ايه اهم شيء على في كثير بضحكون هون العالم بياخذوا بفوتوا تبع بياخذوا غير في بحة على طول. هو عم يسلطن يعني بفوت غير note. يعني هيدا اللي ما بيصيبوا الطبقات بالمرة، هاي طبقه. ايوه بدي اطلب من الاستاذ وديع بس يعمل لي هيك. لايلو لايلو لاي لالو لايلو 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 لاي لالو لايلو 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 لاي لالو لايلو لاي لايلو لايلو لاي لالو لايلو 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 لاي لالو لايلو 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 لالو لايلو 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 لاي لالو لايلو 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 لاي لالو لايلو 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 لاي لالو لايلو لا لايلو لايلو لاي لالو لايلو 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 لاي لالو لايلو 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 لاي لالو لايلو لاي ونكمل لا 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 لا. سوفراتيس كيفا سوسرافيس كودري. هذا مو اسبانيولي، شو صار؟ صرنا بتركيا على فكرة هون. يعطيك العافية حبيبي، وين شو عم تغني؟ انا حافظ بالاسبانيولي لايلو لايلو لايلو. لا انا برايي انت محمد حافظ بالاسبانيولي لغات، انه لايلو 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 نهار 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 لايلو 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 نهار نهار نهار. هلا جاي انت كان لازم ترقصي عراقي. والله ايه طبعا. بعد الاعلان باحلى جلسه وفد، الوفد كله رح يكمل مع هالضيوف اللي مستقبلينهم على طاولة احلى جلسه. خليكم معنا بعد ال break.